ما هي وظيفة الطحال؟ الطحال مثل اللي يكذب، هذا هو الطحال، وهذا يسمونه الطحال يعني. كاذب يسمونه. كاذب يسمونه الطحال. هو الحيوان المفترس شو اسمه. حيوان مفترس؟ طحال؟ الطحال المفترس بالحيوان. الطحال يعني كلمة هي أصلا يعني كلمة هي مو زينة، تستخدم الألفاظ مو زينة، بس كلمة الطحال، الطحال هو الطحال، يجي أكو من عنده زرع يعني شو اسمه داخل الماي يسموه الطحال، واكو الطحال تكرم الروث مال الهوش هم يسموه الطحال. بالنسبة للطحال هي بالنسبة لهاي السوائل يسحبها. يا سوائل؟ سوائل مثل العصائر او البيبسي، ويا هاي البيبسي ترى مؤثرات، كلها مؤثرات. شنو وظيفة الطحال الموجود بالجسم؟ ما أعرف. شنو يعني وظيفته؟ انا اسالك شنو وظيفة الطحال؟ والله ما ادري. وظيفة الطحال من تضوج من واحد تقول له طحال. الطحال. اي طحال. الطحال وظيفة الطحال على مود الشحوم، يذوب الشحوم يعني. الطحال، شنو الطحال؟ يعني انت من تضوج من واحد تقول له ابن الطحال. اي شنو لا؟ ما هي وظيفة الطحال؟ صايم مصران بالبطن. طحال، الطحال.